بالبطل شدت الحب للهانية يا ولاش الغربة عليك يا غزالي ما طولتي في الغربة شديتي الحب للهانية يا ولاش الغربة. Bonjour à toutes et à tous, صباح الخير عليكم، الزول في اللون، الزول مقران، ان شاء الله تديرين لاباس، comme d'habitude, c'est le bonjour de la matinée. Aujourd'hui, mardi 16 septembre 2020, bonjour à toutes et à tous. On va dire bonjour à nos amis qui sont avec nous ce matin. Alors, des gens qui sont absents, de nos amis, Inch'Allah, yarja'ou bil-khir, on leur dit bonjour, même s'ils sont en déplacement. Alors, nous avons aussi nos amis de Constantine CHU qui sont toujours présents. Bonjour, sabah al-khir alaikum. Alors, nos amis de la wilaya de Khenchela, bonjour, sabah al-khir alaikum. اليوم راكم خدامين، bon, Inch'Allah تكونوا بخير. La wilaya de Biskra, sabah al-khir. Alors, nos amis de Marocains, hein, donc Casablanca ولا اللي في فرنسا، صباح الخير عليكم. صباح الخير ثاني الناس خنشلة كل، صباح الخير عليكم. Alors الناس اللي صحابنا معنا كيما قلنا لكم ما يبعثوش des messages ومنا كما على بالكم، on vous dit bonjour par respect, mais كيما تعرفوا العقليه ما تبدلش. Alors صباح الخير la chimiste، صباح النور. Voilà, صباح الخير عليك، ان شاء الله تكوني بخير. Alors nous avons d'autres amis qui, bon, parfois, donc عندهم بزاف مشاكل وعندهم بزاف ما يهضروش معنا. Alors, الناس هذو راكم تعرفوا العقلية. Allez, on passe toujours pour la météo, il va avoir de la pluie, كان شوية bon, الحال مليح, mais d'autres régions sont concernées par des pluies, hein, donc sur plusieurs wilayats. Tout de suite, on passe aux infos du matin. Khaled Drareni, كيما هضرنا البارح, il a écopé de 2 ans de prison ferme. هذا الصحفي journaliste. حنا proposينا لل gouvernement وقلنا لهم اطلقوا سراح هذا الصحفي هذا، Reporters sans frontières، وبزاف الناس في الخارج راهم قاعدين يندوا بالحبس تاع هذا الصحفي هذا. وكما قلت لكم يا ناس، انا الغالب انا ما نقدرش نكون في بلاصه العداله ولا في بلاصه ال gouvernement. Si j'étais à la place du gouvernement نهز التليفون نعيط لهم ونقول لهم اطلقوا سراح هذا السيد هذا. على بالنا باللي لو كان في الخارج ما ياكلش التليفون، عندنا حنا في الجزائر التليفون مازال ياكل. Alors sinon ما نحبش انا غدوه الصباح يجيو يهزوني يديوني La Haye باش نفهموا، نكون انا نطلق tout de suite. Alors le FFS appelle à un dialogue inclusif, sans préjugés ni préalable. واش من dialogue انت دير لي مع une société 80% islamisée؟ ما كان حتى dialogue، ما كان حتى dialogue. Alors le seul dialogue هو ينحيو علينا هادو les partis islamistes هادو، يكنسوهم من الطريق، ولا فلان يبعثوه كيف اسمه le musée. هاد الساعة تكون فيها انتخابات، ما فيها ni dialogue، اللي عطاه الشعب مرحبا به. Alors, on passe tout de suite. La disparition mystérieuse, pardon, disparition mystérieuse d'une petite fille اسمها مالك في تلمسان، 11 سنة في عمرها، خرجت البارح 8 ونص على 6 ونص تاع الليل، العشيه، 6 ونص تاع العشيه. Maintenant c'est un peu sombre. من حق يا ناس، يا des parents، حكموا ولادكم، ما طلقوش ولادكم هكذاك. كاين الناس مراض، كاين الناس اللي غالب عليهم، société رايحة فيها، عسوا ولادكم. الا في الجزائر اللي الاولاد مطلوقين. انا نقول للناس هذو، les parents هذو اللي ما على بالهمش، لا غالب عليكم انتم، لا غالب. هذه كل الدولة هي اللي ممكن تدير هذا الشيء كامل، ما داروش، لا غالب. روحوا تشوفوا l'Europe، روحوا تشوفوا l'Europe، محال باش تلقى طفل وحده لبرا يمشي في السقاق ولا منع، محال بالمحال. اذا لقيت ولاد راهم معاه les parents تاعهم، حتى كي يديوهم le parc باش يلعبوا ولا حاجه، ماليهم بحذاهم. L'école محال باش الاولاد الصغار يخرجوا من l'école، surtout ال primaire، يخرجوا وحدهم، محال محال محال. لازم les parents، ولو كان les parents ما كانش، لازم يديروا une attestation signée par les parents ويديوها هما بعد مع الشخص اللي راح يخليوه باش يخرج مع يدي، soit le grand-père، soit la grand-mère، soit العم، soit الخال. Il faudrait que les parents يروحوا l'école ويسينيو ورقة باللي راهو لازم هو كي ما يكونوش هما يجي هو يهز، ولو كان ما يجيوش ما يطلقوهمش، ولو كان ما يعيطوا لهم في التليفون ومنه ما يريبونديوش، يعيطوا للشرطه، والشرطة هي اللي تجي باش تروح تشوف les parents وراهم ويهزوا الطفل ولا الطفلة ويروحوا يديوهم، mais ما يطلقوهمش كذاك، ماهمش غنم، ماهمش غنم. الطفلة هذه ربي يسترها ان شاء الله مسكينه. Grande-Bretagne, une jeune femme candidate aux élections تهجموا عليها. المراة هذه تهجموا عليها en Grande-Bretagne، حبت دير تدخل حتى هي دير انتخابات، بصح جاتهم بالحجاب، جاتهم بالخمار والحجاب. يا مدام قعدي في بلادك، مادام تحبي الحجاب والخمار اقعدي في بلادك. انت رايحة la Grande-Bretagne، كيف اسمه، pays développé، رايحة دير لهم انت داعش ليه ولا واش؟ اقعدي في بلادك ولا روحي للسعوديه، ولا روحي حتى السعودية دوكا ولاو نحاو الحجاب. اقعدي في الجزائر، moi اقعدي في الجزائر. الله. Donc, pour l'instant, tout ce que nous avons pour aujourd'hui, peut-être من بعد إن شاء الله لو كان يكونوا d'autres informations dans la journée, on va revenir. Pour l'instant, je partage mon café avec mes amis, hein, صحة قهوتكم، صحة قهوة النون، إن شاء الله ديرين لاباس. Voilà. C'est du bon café، حلال القهوة، donc إذا تحبوا تجيو مرحبا بكم. نقول لكم pour l'instant, bonne matinée à toutes et à tous. قيم ديال هنا et à plus tard.